نهاركم مبروك خياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة. راكم تشوفوا الروينة نتاعنا اليوم. كارثة، واش ينوضني واش يغسل لي هاد الحوايج وهاد الماعن واش يقفض لي. ربي يقدرنا ان شاء الله، وهذا واش يقول واحد. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله يا رب. وهذا الفيديو تلقاكم في احسن حال واحوال بصحة وعافية وسعادة وكل ما تتمنوا ان شاء الله يا رب. رمضانكم كريم. بالنسبه الاخوات اللي اول مره يشوفوا لا فيديو تاعي، نقول لكم ما تنساوش تابونيو سور ما شين وديروا لي تفعلوا الجرس هكذا باش يحصلكم كل جديد. بالنسبه للخاوه والخواتات اللي موافي يتبعوا لا فيديو والقناه تاعي، نقول لكم مرحبا بكم في اي وقت وكل يوم، وراكم على عينيا وعلى راسي. وقبل ما نبدا لا فيديو نتمنى تصلوا على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. نبدا بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على اشرف المرسلين. فرجه ممتعه لكل الاخوات اللي راهم يتبعوا فينا. واليوم جبت لكم الروتين نتاع رمضان، روتين بزاف هاي ان شاء الله يعجبكم. كيما من الصباح حتى العشيه ولا من السحور حتى الليل. المهم راكم معايا جوسكا لا فان تاع لا فيديو. ما على باليش اسكو كامل كيفي ولا جوست انا هكذاك صباح الله نصبح هكذاك الكوزينه مشارجيه بارتو. الحقيقه انا ما نبغيش من النوع اللي يبغي ينقي تو سويت مور الفطور، ولكن للاسف يعني مور الفطور والله العظيم ندخل في غيبوبه ما نوليش نعرف. يعني للأسف يعني مور الفطور الإنسان يبدا يصلي نوم ويصلي صلاته ويصلي تراويحيته، وأنا ما نقدرش نصليهم تمتم للأسف. نرقد شوية عدا نوض عادك بعديك 12 خطرات 7 الوحدة، نوض نصلي العشاء ونشفع شوية ونعاود نولي نرجع نرقد. هذه هي خواتاتي، كل واحد على حسب الطاقه تاعو. مع انا انسانه مريضه، يعني عندي دي مرضي كرونيك. الحمد لله نورمالمون عندي اعذار، ولكن كي نصيب روحي قادره راني نصوم، ما نكونش قادره الله غالب. ربي ان شاء الله يتقبل منا وهذا ما كان. ولكن نصيحه ما تشوفوش الكوزينه كما كانت ان شاء الله. غادي نعطيكم بعض لي زاستوس فدت عليهم انا صراحه. الحمد لله كي تنظفي كوزينتك في الليل تنقيها، ومع مع السحور تاني مور السحور تاني على الاقل تخملي هذاك الطابلايتو. الصباح يعني ما تصبحيش هكا كارهه. نصيحه تانيك كل حاجه ترجعيها لبلاصتها، كي تكملي القضيان تنشفيهم ترجعيهم لبلاصتهم. ورايحه نتكلم ان شاء الله على نقطه مهمه بزاف. السهر ماشي مليح بزاف في رمضان، والرقاد حتى ل 12 الوحده هذيك تانيك ماشي مليح. يعني الانسان ما يسهر بزاف، ما ينوض روطار بزاف. يعني شغل يقسمهم اون دو، يعني يركض يعمل 10 ونص ل 11 وينوض مع 8 ونص 9 ماكسيموم 8 ونص 9 باش هكا يروح لك هذيك لا ديبرسيون وهذاك التعب تاع النهار تاع العيا. كاين بزاف يقول لك راسي ثقيل وما نقدش ولا كذا، لا كي كل ما ترقد بلوس كل ما راسك يوجعك اكثر، وكل ما ما ترقدش الليل كل ما نهارك يفوت مكرفص. الوغ جو بريفير تنوضوا بكري مع 8 ونص 9 على الاقل. هذيك هي بشويه الانسان يفتح الطواقي يشم الهواء، ولا يفوت يدير يخرج هكا يشم شويه برا هواء ويدخل ويبدا في قضيانه بشويه ويغسل وينقي غير بالعقل حتى ان شاء الله. ويدير عبادته ويقرا قران ويصلي وقاته، باش هكا يكون عندك اسي دو طون سي باش يعني ما تكونيش مزروبه ولا مخفوسه في العشيايتو في الطيابيتو، ما تكونيش تانيك سامحه في صلواتك ويعني وادعيتك وقرانك. شو ربي يقدرنا. وانا غياتي كي كملت الكوزينه مباشره فت للصالون. عندي هذا روتين يومي نقوم به يوميا، سواء خدامه ما خداماش دايراتو كي نكمل نمسح الغبره باسكو عندنا الغبره بزاف للاسف، ونباسي لاسبيراتور بارتو في الدار. وبيان سور وعندي التسياق، عندي الكوزينه وصال دو بان عزكم الله يعني يوميا. والاخرين غير جوز نفوت لاسبيراتور وخلاص. يعني اذا كان حاجه مسخه ولا نرفدها، الا ماشي مسخه يعني جوست نباسي لاسبيراتور. يعني بريسك ندير دو فوا 3 فوا في السمانه نفوت النشاف ولا سينون شي الاخر يوميا. فوالا خياتي ان شاء الله محلى نقالو كان يبقى هكا يقولوا
كي كملت لو ميناج تاعي فت مباشرة، قريت ما تيسر من القرآن، صليت بعض الركعات، وربي إن شاء الله يتقبل منا ومنكم. ما حيش نبارطاجي معاكم كلش بيان سور. هذاك الشيء يبقى بيني وبين خالقي، كل واحد وربي بينه وبين ربي سبحانه. نقول لكم غير الله يتقبل، واحد الله يتقبل منا كاملين إن شاء الله. وكي كملت بيان سور درت شويه سورة البقرة، عبد الباسط عبد الصامد. وراح نقاسم معكم واحد لاستيس تانيك مليحه بزاف بالنسبه اللي عندهم دراري اكسيتي، تعاونكم بزاف باش تهدنهم اكسيتي، سواء عندهم فرط الحركه ولا بروبليم دو كومبورتمون ولا اللي كان. تعاونكم بزاف. هذه ديري يعني هكا الماء وديري فيه ملعقه كبيره نتاع حبة حلاوة وزوج فروع نتاع نعناع. راح تغليهم شويه في الماء وتخليه يبرد وديرهم معلقه حسل وتعطيهم كل واحد يعطيه كاس، يعني يوميا. اقسم بالله غير تو فوا يعني بون ريزولطا، تكالميهم بالبزاف. وانا خياتي كي كملت كل شيء، الصلاه كملت القرايه، دخلت الكوزينه ريحت شويه، دخلت الكوزينه درت شويه ميني بيتزا وبيان سور دي كورني، جبتهم من الكونجيلاتور، خدمت شويه لي كورني وجبت ثاني كليكيش. بون كل شيء درته بالفيوند هاشي وبالطون. درت لي كيش نتاوعي بالطون، ودرت لي كورني بلا فيوند هاشي، وثاني البيتزا درتها بالفيوند هاشي. ونخدم او ميم طون البصل مع لا فيوند هاشي، ونديرهم ملح فلفل كحل، نتبلهم غايه باش نديرهم في المملحه تاعي، سواء في البوراك ولا في لي كورني. وهذه حبيت نقسم معكم الحريره تاعي. هنا خواتاتي راهو قريب يأذن، وجدت البوراك تاعي، جبت شبح صفرا من الكونجيلاتور، البوطاجي مسركل يعني حتى ما وصلتش وين نحط الحوايج. بون هذه لي فريت دوك نقليها. الصلاه تاعي تاني راها واجده، بريسك ما بقى والو ان شاء الله. راه قريب يأذن. شعلت الاضواء، شتي في العشيه هكا شحال تعجبني كي نشعل الاضواء وندير شويه تاع التبخير. الله الله، الدار نقيه مخمله، الله يبارك. وكي أذن واحد يفطر شويه تمر وكاس حليب، يروح يصلي، دراري يروحوا مع باباهم للجامع. وهنا بالنسبه للتحليه حبيت نقاسم معكم شويه فلون كراميل، درتو في الدار يعني فاصون ما شريتوش. ومن بعد نقاسم معكم ان شاء الله الوصفه كامله في الايام القادمه ان شاء الله. وهذه هي، درنا شويه اتاي وشويه زلابيه وبقلاوه، قلب اللوز، وان شاء الله ربي يقنعنا. حبيت نقاسم معكم تانيك السحور تاعي البسيط. دونك درت غير شويه سفه مع شويه بروتين. فو كونساي تاني خواتاتي يعني في السحور ركزوا بزاف على البروتينات، على حاجه تكون ثقيله باش هكذا تبقى لكم يعني وقت مده طويله باش ما تجوعوش. هكذا بروتينات يعني، وديروا البيض وديروا اي حاجه تاع بروتينات. مليح تاني لو كان تاكلوا حفنه من المكسرات وخاصه الجوز، راح يعاونكم بزاف باش تبقاو اون جورني كومبليت ما تجوعوش. وواحد ياكل تاني كسره وياكل خبز فرماج، ياكل فواكه، يعني اللي يقدر عليه باش هكا الواحد يبقى مده طويله ما يجوعش. هذه هي لا فيديو تاع نهار اليوم. نقول لكم صحه سحوركم، صحه فطوركم، صحه رمضانكم، والسلام عليكم.